السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله، وكنتمنى نلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد التشنيف خفيف بالنسبة للمبتدئات، وتبعوا معايا ان شاء الله وغادي تفهموا. عندنا هنايا غادي ناخذ، عندي الثوب ديالي هنايا شديته بالخيط باش نخدم عليه. نبداو بسم الله. ناخذ الخيط ديالي كنشدو مع الكروشي كيف وريتكم المرة الفايته. نبداو السلسلة هي الاولى. بسم الله. عندي الخيط ديالي كيف قلت لكم نردوه هكا باش نخدم عليه باش ما يتسلش ليا. ندير السلسلة هي الاولى. بسم الله. هاد الخيط غنردو للوراء هكا. نبداو السلسلة. هذا كيتسمى الحبيك، نحبكو بعدا على باش نديرو عليه تشنيف. نتوما كيف وريتكم المرة الفايته كنضربو الكروشي في الثوب ونجبد الخيط ونخرج. كنديرو دقه حدا دقه باش يجينا ما يجيناش داكشي مزير، باش تجينا الخدمة ديالنا مسرحه. نخدم السلسلة ونرجع معكم. صافي هنايا من بعد ما ساليت السلسلة ديالي رجعت الخيط عاود من البداية، ودرت هنا 5 ديال الاعمدة، 2 سلاسل، 5 ديال الاعمدة، 2 سلاسل. غدوروا بها كاملة على الكم ديالكم ولا باش نزيدو عاود داكشي اللي كيكون عاود من الفوق. هذه هي الدورة الثانية من بعد ما درنا السلسلة. وغادي نديرو دابا هاد الثاني هذا اللي فيه 5 ديال الاعمدة و 2 سلاسل، ونكمل معكم. عندي هنا 3 4 5 غادي ندير 2 سلسلات بيناتهم ونقز وحده ونجي في الثانية وندير عاود 5 د الاعمدة. جوج سلاسل و5 د الأعمدة. كنقزو وحدة نجيو في الثانية ندير 1 2 3 4 5. نديرو جوج سلاسل، نقزو عاد وحدة ونجيو في الثانية. 1 2 3 4 5. دي كتجينا. نديرو عاود جوج سلاسل ونقزو وحدة ونجيو في اللي موراها نديرو عاود 5 ديال الأعمدة. 1 2 3 4 5. جوج سلاسل، نقزو وحدة ونجيو في اللي موراها نديرو 5 ثاني. 2 3 4 5. نكمل السطر ديالي ونرجع نوريكم النتيجة. هنايا من بعد ما ساليت دوك 5 ديال الأعمدة وجوج سلاسل، أنا بديت معاكم هنايا وحدة، أنا بديت وحدة واحد التاج. هنايا كنمشيو لهاد الفراغ هذا اللي فيه جوج سلاسل، كنديرو فيه 5، كنديرو فيه 10 ديال الأعمدة، كنفرقو بهم بغرزة بيكو. 1، تبعوا معايا وغتشوفوا. 1 2 3 4 5. غادي نديرو غرزة بيكو فيها 4 ديال السلاسل. 1 2 3 4. كنجيو الراس ديال العمود الاخر اللي درنا كنديرو غرزة حشو، ونرجعو نفس الفراغ نديرو فيه 5 ديال الأعمدة. 1 2 3 4 5. غادي نخليو 1 2 أعمدة ونديرو غرزة حشو الأولى، ونديرو غرزة حشو الثانية، ونمشيو تاني للفراغ ونديرو فيه عاود 10 ديال الأعمدة، كنفصلو بيناتهم بغرزة بيكو. 1 2 3 4 5. ندير 1 2 3 4، نديرو غرزة حشو هنا، نمشيو نرجعو نفس المكان نديرو فيه 5 ديال الأعمدة. 1 2 3 4 5. ونخليو تاني هنايا عندنا العمود الاول، العمود الثاني نديرو غرزة حشو هنا، كندخلو الكروشيه ديالنا ونجبدو الخيط ونسدو، ونفس هنايا حداها نفس الشيء غندير غرزة حشو ها هي. نمشيو تاني نفس الفراغ ندير فيه عاود 10 ديال الأعمدة، كنفصل بيناتهم بغرزة picot، 1 2 هنايا درت جوج غرزة الحشو. غادي نمشي للفراغ الموالي غندير فيه عاود 10 ديال الأعمدة ونفرق بيناتهم بغرزة picot. ها عندنا 1 2 3 4 5، ونديرو 1 2 3 4، نمشي للراس ديال اخر عمود ندير غرزة حشو، نرجع للفراغ وندير فيه 5 ديال الأعمدة. عندنا 1 2 3 4 5. كنخلي واحد العمود ثاني وندير غرزة حشو، ونمشي للفراغ ندير نعاود غرزة حشو حداها نيت العمود الموالي. نمشي ثاني ندير عاود نبدا في جوج سلاسل اخرى غندير فيها 5 الأعمدة الأولى، 1 2 3 4 5. ندير تاني غرزة بيكو، 1 2 3 4، نسدها في آخر عمود. ندير عاود 5 الأعمدة أخرين، 1 2 3 4 5. نخليو عاود 1 2. عندنا هنا العمود الأول، العمود الثاني، ندير غرزة حشو هنا، وندير غرزة حشو في العمود الموالي. نمشي عاود ندير 5 ديال الأعمدة الأولين، 1 2 3 4 5. ندير غرزة بيكو، 1 2 3 4، نسدها هنا في الراس. نرجع للمكان ندير فيه 5 ديال الأعمدة أخرين، 1 2 3 4 5. نسد عاود 1، نخلي 1، نخلي العمود الأول، العمود الثاني، وندير غرزة حشو هنا، وندير غرزة حشو الأخرى في العمود الموالي، ونبداو عاود 1 2 3 4 5. نديرو غرزة picot 2 3 4. بعد ما ساليتو هكا كيجي الشكل ديالو رائع صراحة وخفيف. كنتمنى نكون خفيفة على قلوبكم، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبك ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم بزاف. كنتمنى تشتركوا عندي في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد، وديروا واحد j'aime. وشكرا لكم بزاف، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ان شاء الله.